السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سيلوكس في شرح تثبيت وتشغيل جهاز الاندرويد. طبعا هذا انا بحط لكم اياه في ال description، احط لكم رابط تحميله، تسوي استخراج بعد ما تحملونه. طبعا بيطلع لكم هذا البرنامج، تثبتونه ضغط مرتين، ضغط نعم، next. استنى نفتح هذه الصفحة الحين، اضغط next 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 install. الحين نستنى هذا لأن يوصل الأخير يكمل. طبعا الحين نضغط next، نخلي علامة صح هنا، نضغط finish. الحين استنى نشتغل برنامج. طبعا الحين نستنى هذا تحت لأن يكمل، تفتح يعني هنا جميع الملفات والمجلدات. طبعا هذا تسوي تصغير، يعني تشوف يعني أي شيء من هذول يعني محدد عليه الصح، يعني مثلا هذا عليه كذا صح، يعني توخره ما تخلي ولا أي مربع عليه صح. بعدين تجي اللي هو هذا اللي هي اندرويد 4.0 اللي هو ابي 14، تضغط عليه هذا تكبره وتضغط صح، يعني ما تحدد الا هذه الخمسة، يعني يكون هنا خمسة، تضغط install. الحين نستنى لين يتم تثبيت هذه الخمسة الملفات او خمسة البرامج، تضغط install. الحين طبعا هذا يطول، بقطع الفيديو واكمل بعد ما يكمل هذا. طبعا بعد ما اخلص هذا يعني كل هذه الاربع الخمس ثبتت الا هذا ما ثبت. طبعا ما عليه، يعني ما ترجع خلاص تغلق هذا. الحين تفتح ابدا، تفتح يعني كل برامج، تروح على هذا المجلد، تروح لهذا اللي هو AVD، تجيبها هنا على سطح المكتب، تضغط عليه مرتين عشان تشتغل. طبعا الحين استنى يشتغل البرنامج. طبعا يشتغل معك زي كذا، تضغط على new، هنا تكتب اي اسم تبي، طبعا ما تكتب يعني اسم تحط فراغ وتكتب اي اسم، اذا تبغى تحط فراغ يعني ما يقبل، تحط شرطة وتكمل الاسم اللي تبيه. الحين تضغط على هذا، تضغط هنا الحجم، تكتب اي حجم بس يفضل يعني يكون 900. خلاص تضغط على هذا. الحين استنى لين يبدأ التشغيل. استنى لين يجي الجهاز هنا. خلاص يعني تم اضافة الجهاز، ضغطت okay. طبعا يعني مرة ثانية لو تشغل هذا تو تلقى الجهاز جو هذا، تضغط عليه او تضغط على start. طبعا هنا تختار الحجم، تضغط هذا تحدد الحجم، يعني افضل يعني يكون على كذا، تحط على 2 تحت 250 او تضغط على هذا. الحين استنى يشتغل الجهاز. طبعا اللي هو هذا الجهاز، الحين الجهاز هنا بيبدأ يعني بيبدأ بالعمل. خلاص هذا اللي هو هذا نسوي تصوير. الحين نستنى الجهاز يشتغل، طبعا بيطول. طبعا هنا الحين بشغل جهاز الاندرويد، يعني زي جهاز الاندرويد اللي في السوق تشتريه. يعني زي ما تشوفون الحين جهاز اللي يشتغل. طبعا هذا بيطول يعني كذا، نستنى يعني يخلص. طبعا نضغط هذا نقطع المقطع ونكمل بعد ما يتم تشغيل الجهاز. طبعا زي ما تشوفون الحين اشتغل الجهاز، تضغط على OK. طبعا اللي هذه صفحة الجهاز، اذا تبغى تتحكم من هذه الازرار او تبغى تتحكم يعني تضغط انت بالماوس. طبعا اللي هذه القائمة الرئيسية تبع الجهاز تضغط عليها. اذا جاك تضغط OK. طبعا الجهاز يعني يكون ثقيل او سريع على حسب المساحة اللي انت عطيه اياها، يعني من قبل في الضبط هذا، في هنا في الضبط لما يعني انشأت الجهاز. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كان معكم سيلوكس في شرح طريقة تثبيت وتشغيل الاندرويد على الجهاز، على الكمبيوتر او على الحاسب. اتمنى like و subscribe وزيارة منتديات سيلوكس.